عليكم البنات، لاباس؟ بخير، لاباس عليكم؟ هاني راكم مزيانين؟ الحمد لله والشكر لله. اليوم البنات ان شاء الله غادي نديرو واحد الغريبه، المهم كتجي ساهله وفي ساعة كتوجد. غريبة بال vermicelle ان شاء الله. هنايا عندي، نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. البنات عندي كاس لاروب تاع السنيده، انا درت واحد قبيصه الملح، هي كتبان لكم، هي كاس لاروب تاع السنيده. هنايا غادي ندير واحد الكاس تاع الزيت، بسم الله. ها هو كاس عنبة زيت عامر، وغندير واحد الفانيليا، غادي نخدم هاد الشيء. ندير واحد flan caramel. انا عندي هاد الكبيرة اللي عندي، تعطي واحد القرمشه زوينة. صافي دابا ان شاء الله غادي نخلط هادشي حتى تذوب ليا السنيده. البنات غادي غير خمارة ونص، خمارة ونص هي هادي، غادي تجي خيطه من ونص، كاينه خمارة ونص اللي عندي. flan caramel هو اللي درت هادي الكبيرة. انا غادي نبقى نخدم هاد المقادير حتى تذوب ليا هاد السنيده مع هاد الزيت ومع الفانيلا ومع داك تقريبا نص تاع ال flan كبيرة. راه كتجي زوينة تجربوها، يعني انا ما خدمتها دابا حتى جربتها، عاد باش غادي نعطيها لكم ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي نزيد الطحين، ما فيها لا بيض لا زبدة لا حتى شي حاجة، يعني ساهله وفي ساعة كتوجد، غير هي في الطيب خاصكم تصبروا عليها تجلسوا تقابلوها، يعني باش هكا ما تشوطش. الفران يكون déjà سخون من قبل، ملي تدخلوها نقصوا عليها العافية باش ما تشوطش، حيت هي كطيب لتحت بحال الشكل نتاع البهله، كطيب لتحت عاد باش كتعاودوا تطلعوها للفوق، يعني زوينة والمذاق ديالها كيجي زوين حتى هي مقرمشه، كيبقى لونها ابيض وكيحمر. المهم هي داك اللون الابيض هو اللي عجبني فيها. في الاخر كندير فيها ال vermicelle. ودابا ان شاء الله البنات غادي نبدا نزيد الطحين. الطحين ها هو déjà مغربلاه، وغنزيد هاد خمارة ونص. راه كنصوب الحلول، راه غير عرفت كيفاش جمعات. حاولوا تاخذوا الخمارات ما تكونش، تكون مطلوقه بحال هكا، يعني تكون بودره، ما تكونش، بسم الله، ما تكونش ملكده بحال الشكل مكوره. هاد مرات الكلمات كيهربوا. صافي الطحين كنبقاو نزيدو بالتدريج، يعني شوية بشوية حتى كتجمع معانا ان شاء الله. حاولوا تاخذوا شي طحين يكون مزيان. البنات الا قصحتوها غادي تزيدو فيها واحد المعيلقه نتاع الزيت. حيت الزيت هو اللي غادي يعاود يرخفها ليكم. دابا ان شاء الله غادي نجيب vermicelle. vermicelle البنات هو غادي ندير فيه معالق كبار bombés تقريبا، هما نيت اللي بقاو، حيت déjà انا صاوبتها البارح، داكشي اللي بقا غادي ندير. كاين لا شي بقا كنبغي نديرو فيه كيك، كنبغي نديرو فيه يكون في الفريغو باش ما تيدوبش ليكم، حيت الا دابت راه غتولي الحلوة كلها حمراء. الا داب لكم هاد ال vermicelle صافي، ولا يكون فيها ورق الزبدة اولا papier cuisson صافي البنات. اللي بغى يدير يضوب المقادير، انا déjà خدمتها البارح، يعني راه عندي منها، ما عرفتش كاع شحال خرجت لي من حبه. صافي دابا غادي نكور باش تشوفوا كيفاش. حاولوا ديروا المهم على حسب الفورمة اللي بغيتها تكون كبيرة، بغيتها تكون صغيرة، بحال هكايا كنبقاو بحال هكا نكوروا فيها. صافي كنديروا هكايا وكنحطوها في الطاوه. ها هي البنات شوفوا كيفاش كتجي. وصافي خليكم معايا ان شاء الله نجيب الطاوه نبقى نستف. البنات هي اللاطانيك اللي خدمت فيها البارح، يعني باقي هاد الكاغط باقي مزيان، داكشي ما كاين لاش نرميه، نعاود كاغط اخر. انا ما كناخذش هذوك اللي ورقة ورقة، كناخذ rouleau، يعني كيدي ليا شحال، وحتى سميتو حتى ال qualité نتاعتو تتكون مزيانه. صافي كنبقى غادية بحال هكايا حتى كنكمل ان شاء الله. وانتما معايا حتى الطيب نوري لكم كيفاش جاز. ها هي البنات شحال عطاتني، هي الكمية اللي عطاتني، ما عرفت كاع شحال، 2 5 8 12 15 16 17 18 19 20 21 22 22 حبه اللي عطاتني. المهم غير مقادير قليله، بغيتو كمية كثر ضوبلوا المقادير باش هكايا تجيكم كمية كثيرة ان شاء الله الرحمن الرحيم. يلا البنات دابا انا درت الفران سخن، الفران خصو يسخن مزيان، عاد منين تبغيو تدخلوها حلوا الفران. انا غنطيب غير في الغاز، حلوا الفران حتى تخرج منه داك اللهبه د العافية، عاد باش رميوها صافي وخليوها، يعني رميوها لتحت وخليوها مرة مرة طلعوا عليها تتشقق، عاد باش طلعوها الفوق باش يكمل الطياب نتاعها وصافي. هو هذا ان شاء الله، والصحة والراحة حتى تكملي ان شاء الله، وعاد نحطوها في الطبسيل التقديم. السلام عليكم البنات، انا رجعت معاكم بعد ما طابت لنا الغريبة. هيا تبارك الله كيفاش جات، يعني جات كلها مشقة. نقرب لكم الصورة، هيا كيفاش جات، جات غزاله ما شاء الله. هانتوما محمرة حتى من التحت نتاعها، يعني كلها نفس الشكل. ها هي، نتمنى تعجبكم البنات ولا عجباتكم، يعني ديروا like وتابوناو اللي مازال ما تابوناش، وديروا لي partage مع صديقاتكم وعائلاتكم فضلا وليس امرا. ونتمنى هذا الفيديو يروقكم ويعجبكم، وحاولوا تصوبوه في هاد المناسبة تاع ذكرى المولد النبوي الشريف. ايوا تنقول لكم يعني من هنا حتى الفيديو اخر، تنقول لكم تبقاو على خير وبخير الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والى الملتقى، مع السلامة.